اهلا بكم اعزائي طلاب وطالبات سنه اولى اعدادي. معاكم مستر وجد نبيل مدرس اللغه الانجليزيه. اليوم الثاني على التوالي نلتقي حل اختبارات كراسه المعاصر. النهارده الاختبار الثاني. امبارح خلصنا الاختبار الاول وان شاء الله مكملين لغايه ما نخلص ال 15 اختبار. في البدايه احب اقول لك ان انا برضو سايب لك تو لينكس في رابطين. رابط PDF اللي هو خاص بحل كتاب المدرسه اللي هو كتاب الطالب وكتاب التدريبات، والرابط التاني خاص بحل مفكرة المعاصر. نبدأ مع بعض الاختبار الثاني. طبعا حبايبي عارفين ان هو السؤال الاولاني بيكون listening عليه 4 درجات، بيبقى فيه جزء listening. انت طبعا بيبقى عندك الاسئلة، بتستمع جزء listening من المدرس او المدرسة اللي بيبقى بيجي لك اللجنة، وبعد كده بناء عليه بتحل الاربع اسئلة، ويكون 4 درجات مضمونين زي ما اتفقنا. طبعا انا حاطط جزء الليسننج هنا قدامي طبعا عشان اقرا منه، ولكن طبعا في الامتحان مش هيكون قدامك. سامبل تيست 2 او الجزء الليسننج، وبناء عليه هنحل. عندي listen and choose the correct answer from A, B, C or D. Last Monday I went to my new school. I was quite nervous, but I sat next to a boy called Sammy, and he was friendly. We had lunch together in the school canteen. اقرا جزء تاني لانه الجزء listening بيكون once or twice، يعني مرة او 2 بالكتير. Last Monday I went to my new school. I was quite nervous, but I sat next to a boy called Sammy, and he was friendly. We had lunch together in the school canteen. عندي السؤال الأولاني هنا بيقول لي when did you first go to your new school? Last طبعا واضحة جدا من سؤال listening last Monday، وده السؤال الأول. Number 2 عندي you were quite space. You were quite nervous. عندي pleased، عندي happy، عندي sad. طبعا برضو على حسب ما سمعت يبقى هنا السؤال الثاني nervous. بعد كده نمبر 3 who did you sit by. انت قعدت جنب مين؟ عندي سامي، سام، سمير، سيف. طبعا هنا برضو هنا الكلام واضح، لازم تسلك ودنك كويس وانت بتسمع. هنا سامي السؤال الثالث. وبعد كده نمبر 4 what meal did you have with Sammy. ايه الوجبة اللي تناولتها مع سامي؟ عندك breakfast, dinner, lunch or snack. طبعا عندي هنا واضحة جدا اللي هنا بيقول لك we had lunch. we had lunch. طبعا السؤال ده بيكون مضمون وعليه 4 درجات. نيجي للسؤال الثاني برضو اللي يؤرق بعض الطلبة، اللي هو برضو في الحل يعني بيقابلوا بعض الصعوبات، ولكن ان شاء الله مع التدريبات الكتير مش هنلاقي مشكلة. complete the following dialogue طبعا بيكون عليه 5 درجات برضو. رامي and هاني. رامي بيتكلم good morning، هاني بيرد عليه good morning. رامي did you space the zoo. هيقول له هل كذا the zoo، بعد كده يقول له yes I did. خلي بالك لازم هنا يكون فعل في المصدر، الله اعلم ايه هو. بعد كده رامي بيقول له what space you see there. قال له a lot of animals and birds. بعد كده رامي were there space elephants. طبعا هل كان هناك اي كذا، طبعا هتبقى اني واضحه دي شويه. بعد كده هاني yes did you know that elephants eat، وتكتب الحاجه اللي ممكن تاكلها الحيوانات او البدائل. بعد كده قال له نو اي. طالما قال له نو اي يبقى برضو يعني دي سهله، هتبقى نو اي didn't لان سال بديد. بعد كده thanks for your time. نرجع لتاني هنا رامي and هاني good morning. هاني بيرد عليه good morning. did you space the zoo. هنا طبعا عشان اختار كلمه واحده هي انسب كلمه did you visit. did you visit. واحد هيجي برضو في باله هيقول did you go طبعا، بس go هتلزمها to. did you go to the zoo يعني yes I did. طبعا هي go to مش غلط، ولكن الأدق هنا did you هنا visit أدق يعني. did you visit the zoo. قال yes I did. what space you see there. طبعا في كل ده زمن الماضي، الفعل المساعد أنسب فعل مساعد هو ايه did. what did you see there. what did you see there ماذا رأيت هناك. قال لك a lot of animals and birds. رامي were there هل كان هناك أي. طبعا ده في السؤال، طبعا برضو الكلمة المناسبة هي were there any elephants. were there any elephants. قالوا yes. بعد كده did you know that elephants eat. طبعا عندك ممكن تكتب برضو كلمتين او اكثر، عندك grass or leaves
يعني هنا ممكن اكتب هنا جراس GRASS. عايز تكتب جراس مفيش مشكلة. عايز تكتب ليفز LEAVES مفيش ادنى مشكلة. بعد كده عندي هنا no I. طبعا طالما هنا سأل yes I did، هنا did you know، هيقول له طبعا هنا no I didn't. no I didn't، وده بيكون السؤال الثاني في الامتحان. بعد كده reading comprehension. عندك comprehension قطعة عندك نقراها مع بعض ونحل عليها الأسئلة، وده بيكون عليه 6 درجات. عندي هنا the oldest، طبعا في indentation هنا مسافة صغيرة هنا مكتوبة متسابة يعني. بعد كده the oldest museum in Cairo، الأقدم متحف في القاهرة opened in 1835 1835. There were more than، في أكثر من 160,000 of Egypt's most valuable treasures، أكثر من 160 ألف قطعة أو آثار أو الحاجات الكنوز الغالية دي on display معروضة هناك يعني. However، ومع ذلك the museum didn't have space، المتحف لم يكن لديه فراغ أو مسافة أو مكان مساحة for 100,000 other objects، 100,000 قطعة تاني. in 2002 في سنة 2002 there was a competition، كان في مسابقة to design يعني تصميم a bigger and more modern museum، لتصميم متحف أكبر وأكثر حداثة. بعد كده the competition، المسابقة دي كانت had 1575 designs، 1575 تصميم from more than 80 different countries، طبعا من حوالي من أكثر من 80 دولة مختلفة. بعد كده the Grand Egyptian Museum اللي بيقولوا عليه جيم طبعا ده بيبقى الاكرونيم. حبايبي اللي هو الحروف يعني GEM تبقى مكتوبه كابيتال، الجي اختصار كلمه EM اللي هو the Grand Egyptian Museum، المتحف المصري الكبير welcomed its first visitors، استقبل اول زائريه in 2019. It's further يعني انا مش عايز اقول لك معناها ايه لان هيجي فيها سؤال، بس خلي بالك لازم تعرف further يعني ايه. خدتها further يعني ابعد. It's further from the city center، ابعد from the city center وسط البلد than the old museum، طبعا هو ابعد من وسط البلد من المتحف اللي هو الاولد ميوزيوم اللي هو المتحف المصري اللي هو موجودين في ميدان التحرير، لانه اوريدي ميدان التحرير ده يعتبر وسط البلد. but only 2 kilometers، 2 كيلومتر from the pyramids، على بعد 2 كيلومتر من الأهرامات at جيزة. خلي بالك دي طالما هنا مكتوبة بالبولد ومحطوط تحتها خط يبقى أكيد فيها سؤال. المقصود بيها هنا خلي بالك ركز معايا اللي هو المتحف الكبير، المتحف المصري الكبير اللي هو الجيم. it has more space، طبعا بيكون في لديه فراغ أو مساحة أو مكان for valuable objects إنه يستوعبها. more people، وناس أكثر برضو can see them اللي هي valuable objects خلي بالك. and it's able to look after the objects، يتم الاعتناء بالاوبجكتس الحاجات الموجودة فيه really well بطريقة جيدة. نيجي للأسئلة بعد كده. answer the following questions، give a suitable title for this passage، يعني اعطي عنوان مناسب لهذه القطعة. طبعا هو أنسب عنوان هو The Grand Egyptian Museum، يعني هو ده العنوان، حتى في كتاب المدرسة برضو بنفس الشكل The Grand Egyptian Museum اللي هو ده عنوان العنوان ده تحطه ايه هنا، وده العنوان الأنسب للقطعة. بعد كده هنا عندي What do you think of museums؟ ايه رأيك او اللي انت شايفه بخصوص المتاحف؟ طبعا هنا عشان تقول رأيك في الميوزيومز طبعا انت برضو حبايبي عشان تكتب إجابة بسيطة سهلة طبعا مبدئيا هتقول they اللي هي المقصود ايه the museums. خلي بالك they are، انت تفتكر الميوزيومز دي are ايه. انا طبعا عشان تكتب صفة واحدة مفيش مشكلة، ممكن تقول لي they are important مفيش مشكلة صح، they are interesting صح، يعني في أكثر من إجابة، فأنت ممكن تكتب they are interesting and important. they are interesting، إن شاء الله نكتب الكلمتين دول على خير، interesting and
important. They are interesting and important. تمام كده، واجابه برضو ايه سليمه وصحيحه. وانت طبعا ما تحاولش تضيق على نفسك المسافات وتحاول تجيب اجابات من، يعني ممكن في كلمات تكون ما تعرفش تكتبها، فانت ايه هنا في صيغه تي important ماشي، يبقى they are interesting and and important. تمام كده. وبعد كده نمبر 3 how old is the oldest museum؟ كم عمر المتحف المصري القديم؟ طبعا لما نرجع هنا قال لك opened in 1835 طبعا واحنا 2020، يبقى لما تطرح التاريخين من بعض يبقى عمر المتحف المصري ممكن نقول هنا it's 100، خلي بالك 185 سنة، يبقى it's 185 years old. years years old ده عمر المتحف المصري القديم. خلي بالك old سوري هنا OLD OLD طبعا. وده السؤال السادس برضو خلي بالك سوري السؤال الثالث لم يكتمل بعد. عندك choose the correct answer from A B or C A B C or D. number 4 the word further is the opposite of. عكس طبعا further يعني أبعد، عكسها عكسها أقرب يعني عندك nearer far، عندك open، عندك ancient. لازم تكون عارف معاني الكلمات دي كويس. يبقى هنا برضو الإجابة السليمة هنا nearer. بعد كده number 5 the underlined pronoun it refers to. عندك gym، عندك the old museum، عندك جيزة، عندك the city center. انت لو رجعت هنا اهو الجزئية بتاعت it هنا it has more space for valuable objects. طبيعي ان احنا نقول عليه اللي هو الجيم اللي هو the Grand Egyptian Museum. بعد كده number 6 the museum is a place to keep. المتحف هو مكان لحفظ او الاعتناء به. عندك pyramids، عندك treasures، عندك visitors، عندك designs. عندك طبعا هنا الكلمة واضحة جدا treasures، وطبعا برضو موجودة في نفس القطعة. عندي بعد كده vocabulary and structures في 10 جمل، بيكون 7 اختبار كلمات وبعد كده 3 grammar. عندك number 1 I like the space of عمرو دياب he sings well. بحب voice noise silence sound. طبعا sound صوت أشياء، silence صمت، noise دوشة. يبقى I like the voice of عمرو دياب he sings well. بعد كده number 2 there are a lot of space in the mountains of Sinai. في كثير من carpets materials islands caves. عندك carpets سجاد materials مواد خام، عندك islands جزر. طبعا لا، عندك caves هي الإجابة الصحيحة. طبعا حبايبي لازم تكون عارف معاني الكلمات باللغة العربية. ancient is the opposite of. واحد ancient أصلا يعني إيه؟ ancient يعني قديم أو عتيق اللي هي very old يعني. the opposite of opposite يعني عكس، زي ما احنا قلنا برضو كلمة opposite عدت علينا من شوية هنا. يبقى عكس expensive. عندك beautiful، عندك dangerous، عندك modern. طبعا expensive غالي، beautiful جميل، dangerous خطير وبعد كده او خطر، وبعد كده يبقى عندك عندك modern هي الإجابة السليمة. نكمل مع بعض جمل choose. number 4 the Valley of the Kings is one of the most places for tourists to visit. عندك popular، عندك crowded، عندك empty، عندك quickest. طبعا هنا برضو دي موجودة، خلي بالك تحديدا الجملة دي عشان ما تلخبطش فيها. صفحة 20 كتاب الستودنتس بوك. يبقى the Valley of the Kings is one of the most popular يعني مشهور جدا، من الأماكن المشهورة اللي بالنسبة للسياح أن يزوروها. بعد كده عندك number 5 A or an space can swim fast and has got 8 legs. عندك shark سمكة القرش، عندك jellyfish، عندك octopus، عندك coral reef. طبعا برضو الإجابة دي واضحة جدا، الأكتوبوس اللي هو الأخطبوط. عندك number 6 when I am عندما أكون I have something to eat. ده الحالة الأولى، خلي بالك من قاعدة if أو when. خلي بالك أنا ممكن أقول لك هي هنا if الزيرو conditional الحالة الصفرية if or when present simple، والتانية برضو present simple. when I am or if I am hot tired hungry thirsty أنا عايز آكل، يبقى طبيعي كلمة طالما فيها something to eat
يبقى هنا الإجابة when I am hungry. when I am hungry. بعد كده نمبر 7 cars are made of. السيارات مصنوعة من cotton, paper, metal, leather. عندك القطن، الورق، الميتال، المعدن، leather الجلد. طبعا واضحة برضو جدا الcars are made of metal. بعد كده نمبر 8 the person space lives next door is my neighbor. اللي حد ساكن جيرانك ده او اللي جنبك ده، الشقه اللي جنبك ده بيبقى my neighbor. my neighbor يعني جار. طبعا the person خلي بالك هي ضمائر الوصل، الضمائر الموصوله. عندك هو للعاقل، وعندك which لغير العاقل، عندك what، عندك where للمكان. يبقى طبيعي هنا اختار هو. ضمير وصل ايه؟ الضمائر الوصل للعاقل يبقى the person هو. حتى لو كانت persons برضو، حتى لو كانت جمع برضو بتبقى هو، اللي هو ايه؟ الذي او التي او الذين. بعد كده عندي number 9 tomorrow Mrs. عزة space her students how to divide numbers. teaches will teach taught are teaching. خلي بالك هنا tomorrow يعني غدا، يعني خلي بالك حاجة السوف، اذا ده حاجه في المستقبل يبقى طبعا teaches لا، لان دي present. عندك taught طبعا ماضي مش هتنفع. عندك are teaching دي present continuous. يبقى طالما فيها tomorrow يبقى tomorrow Mrs. عزة will teach her students how to divide numbers. بعد كده الجملة الأخيرة هالة is a teacher. طبعا ده الكويستشن تاج، السؤال المزيل. عندي هالة is، طبعا هنا لازم يكون هنا كويستشن تاج. هنا عندي لازم يكون هنا الفعل منفي. إذا كانت الجملة مثبتة يبقى يكون الفعل هنا منفي. إذا كان الفعل هنا منفي يكون هنا إيه؟ مثبت. طبعا هالة is يبقى طبيعي هقول isn't. طالما هنا is يبقى هنا isn't. طبعا didn't لا، عندك doesn't لا، عندك can't، يبقى isn't هي الإجابة السليمة. طبعا هنا لو هالة isn't يبقى الإجابة هنا إيه؟ is. ولازم يكون هنا برضو إيه؟ هنا الضمير. بعد كده كده انتهينا من 10 جمل. هنا السؤال الخامس read and correct the underlined words. Number 1 did you give your uncle his jacket. طبعا did هل did وبعد كده الفاعل ثم طبعا يليه في المصدر اللي هو ده تركيبة السؤال. خلي بالك did you لازم يجي بعدها فعل في المصدر يبقى did you ايه؟ did you give. did you give your uncle his jacket. بعد كده نمبر 2 عادل are. يا سلام، عادل are ازاي؟ going to visit Luxor next week. طبعا عادل ده كأنه هي مفرد ضمير سوري اسم مفرد عاقل يبقى كأنه هي. يبقى طبعا ما ينفعش عادل are، يبقى طبيعي سهلة جدا يبقى عادل ايه؟ عادل is. بعد كده نمبر 3 هنا and أسماء washed the carpets herself. هنا and أسماء washed the carpets herself. طبعا لو herself لو هنا لوحدها، لو herself برضه لو أسماء لوحدها، لكن هما الاثنين يبقى they، يبقى reflexive pronoun بتاعهم طبعا themselves. وده كان سؤال برضه درس reflexive pronouns themselves. them ايه؟ themselves. طبعا لو he himself، لو I myself وهكذا. طبعا ده درس سهل جدا وخدناه برضه في سنة 6 السنة اللي فاتت. عندي number 4 you mustn't obey your teachers. you mustn't لازم ما ينفعش تطيع المدرسين بتوعك، احنا كده نزعل منك. خلي بالك you mustn't يبقى طبعا دي برضو سهلة. هنبقى هنا you must obey your teachers. بعد كده ده خلاص ده السؤال دي عليه 4 درجات. نيجي بعد كده writing. بعد كده write a paragraph of 80 words on your favorite job. your favorite job اللي هي وظيفتك المفضلة. يعني أنا برضو دورت على يعني اللي هو الباراجراف اللي أقرب لي اللي هو بدل your favorite job اللي هو the job you want. the job you want وظيفة برضو إيه أنت تريدها. طبعا حبايبي احنا بنسيب مسافة معلش هي صغيرة كده مش باينة قوي. هنا بنقول مثلا انت وظيفة انت عاوزها غالبا في المستقبل يعني. ماشي، ايه الوظيفة اللي انت عاوز؟ عندي هنا جمل برضو واضحة وصريحة وبسيطة، واحنا في اكثر من فيديو وضحت فيه how to write a paragraph. عندي my uncle has got a very interesting job. طبعا دي جملة برضو سهلة. ممكن تقول my brother has got a very interesting job. يعني عادي اتحرك في الجملة دي براحتك. بعد كده هي، طبعا لو اتكلمت عن مذكر هتقول هي، لو اتكلمت عن مؤنث يبقى شي. يبقى هي is an engineer. خلي بالك طالما انت دخلت في جزئية an engineer هتتكلم عن الانجينير شوية. تمام. an engineer is a person who. خلي بالك ده ضمائر وصل.
an engineer is a person who designs اللي هو بيصمم machines and engines اللي هو ايه المحركات او الموتور يعني. بعد كده my uncle designs engines for planes للطائرات. I like his job. خلي بالك انت عايز تبقى زيه. I like his job so much. I'd like to be an engineer. خلي بالك هنا بعد نهاية كل جملة بتحط فول ستوب. خلي بالك I'd like to be an engineer. ممكن تقول I want to be an engineer برضو ما فيش مشكلة. One day في يوم من الأيام. بعد كده I hope that I pass my exams. أنا أتمنى يعني إن أنا I pass my exams يعني أنجح في الامتحانات. So that يعني لكي أو حتى I can go to university أذهب إلى إيه الجامعة. بعد كده I'm going to work يعني إن شاء الله أنا في خطتي في نيتي إن أنا أشتغل بجد. work hard to achieve يعني ينجز أو أحقق my dream حلمي. I want to get a good job إن أنا أتمنى أو أأمل أو أريد أن أحصل على وظيفة a good job وظيفة كويسة يعني and do many projects ويعمل أو أعمل أنفذ كثيرا من المشروعات. طبعا هنا كده انتهينا من الاختبار الثاني وإن شاء الله ألتقي بكم في الاختبار الثالث في أقرب فرصة إن شاء الله ومكملين بحيث نخلص 15 امتحان إن شاء الله. My best wishes مستر وجدي نبيل.